السلام عليكم. الكثير منا يتساءل حول ما هو أفضل مشروب لعلاج الكحة. وكثيرا ما تبحث الأمهات عن علاج الكحة بالطرق الطبيعية وعن أحسن مشروب للكحة، خصوصا عند بداية فصل الشتاء وانتشار الأمراض الصدرية والفيروسات، ومنها فيروس كورونا وغيره من الفيروسات المستجدة. وتعرف الكحة أو السعال بأنها رد فعل يستخدمه الجسم لتنظيف الشعب الهوائية، على الرغم من أن السعال شائع عندما تكون مريضا، إلا أنه قد يصاب الجسم بالكحة لأسباب عديدة مثل الحساسية والربو والارتجاع الحمضي. كما يمكن أن تكون الكحة مزعجة خاصة عندما تكون مريضا، حيث يمكن أن تستنزف من طاقة الجسم وتعطل النوم وتجعل الجسم يشعر بالتعب المضاعف. هناك العديد من الطرق التي يمكن أن تساعد في التخلص وتهدئة الكحة، ومنها شرب مشروبات للكحة والبلغم، والتي تعتبر من أهم وأبسط علاجات الكحة المنزلية. ما هو أفضل مشروب للكحة؟ وما هي العشبة التي تزيل السعال؟ في هذا المقال سنقدم لك أفضل مشروبات للكحة التي تساعد على تهدئة السعال، كذلك مشروبات مفيدة للصدر ومشروبات للكحة الناشفة. الشاي بالعسل. يمكن اعتبار الشاي بالعسل ضمن قائمة أفضل مشروب لعلاج الكحة، وهذا بسبب فوائد العسل المتعددة والتي تجعله وسيلة طبيعية لتخفيف أعراض البرد إلى جانب المساعدة في تهدئة التهاب الحلق. يمكن أن يكون العسل فعالا بنفس القدر في تخفيف أعراض السعال والكحة، حيث وجدت الدراسات التي أجريت على الأطفال أن العسل فعال في تخفيف السعال الليلي وتحسين النوم. كما وجدت مراجعة أجريت عام 2018 أن العسل كان أكثر فعالية أو بنفس القدر من أدوية السعال التي لا تستلزم وصفة طبية في تخفيف أعراض السعال، وهو مشروب ساخن للكحة لذيذ أيضا. كيفية تحضير الشاي بالعسل. كثيرا ما تبحث السيدات وربات المنزل عن مشروبات لعلاج الكحة والبلغم للأطفال خاصة، خصوصا في أيام الشتاء وانتشار النزلات الصدرية ومشاكل الكحة بشكل كبير. لذا يعتبر مشروب الشاي بالعسل واحدا من المشروبات الفعالة والتي يمكن تحضيرها بسهولة، وذلك عن طريق إضافة ملعقة كبيرة من العسل وملعقة كبيرة من عصير الليمون إلى كوب واحد من الماء المغلي. وينصح باستخدام العسل العضوي الخام إن أمكن، ولكن لا تعطي العسل للأطفال الذين تقل أعمارهم عن سنة واحدة بسبب خطر التسمم الغذائي لدى الرضع، وهو شكل حاد من التسمم الغذائي. شاي عرق السوس. استخدم الناس جذر عرق السوس في الطب التقليدي لعلاج حالات مختلفة، وأفضل مشروب لعلاج الكحة قديما، ولعلاج السعال بأشكاله المختلفة، بما في ذلك السعال الجف والالتهابات ومشاكل الجهاز الهضمي المختلفة. أشارت بعض الدراسات إلى أن عرق السوس قد يكون فعالا في وقف نمو عدة أنواع من البكتيريا والفطريات، وحتى بعض الفيروسات. أيضا وجدت دراسة أجريت على الفئران أن المكونات الموجودة في عرق السوس قد تقلل من تكرار السعال بنسبة 30% إلى 78%. ووجدت الدراسة أيضا أن مركبات عرق السوس يمكن أن تعمل كمقشع، مما قد يساعد في تخفيف المخاط. كيفية تحضير شاي عرق السوس. كيف أتخلص من الكحة نهائيا؟ المشروبات الساخنة تساعد كثيرا في التخفيف من أعراض الكحة والسعال ونزلات البرد. ينصح بتجربة شاي عرق السوس والذي يخضر بسهولة، حيث يمكن تحضيره بخلط ملعقة كبيرة من جذر عرق السوس المفروم مع كوب واحد من الماء، وتغلى المكونات معا حوالي لمدة 10 دقائق، ثم يقدم الشاي بعد أن يبرد قليلا. كما يمكن شراء شاي جذر عرق السوس الجاهز من البقالة أو المتاجر الصحية المحلية. يجب على النساء الحوامل تجنب شربه، لأن تناول كميات كبيرة من جذر عرق السوس قد يسبب ارتفاع ضغط الدم أو انخفاض مستويات البوتاسيوم. الشاي بالزنجبيل. ما هو المشروب المفيد للكحة والبلغم؟ بالتأكيد الشاي بالزنجبيل. لا يعتبر الزنجبيل مكونا شائعا في العديد من الأطعمة والمشروبات فحسب، بل له فوائد صحية مختلفة.
يستخدمه بعض الأشخاص لعلاج العديد من الحالات الصحية، ويعتبر من أفضل شراب للكحة جيد وفعال، بما في ذلك الربو والغثيان والتهاب المفاصل. وتشير دراسة أجريت عام 2015 إلى أن الزنجبيل له خصائص قوية مضادة للالتهابات ومضادات الأكسدة، والتي قد تساعد في تهدئة الحلق والممرات الهوائية المتهيجة الناجمة عن السعال، لذا يعتبر من أهم المشروبات للسعال أيضا. يمكن تحضير الشاي بالزنجبيل بأكثر من طريقة. الأولى هي تقطيع الزنجبيل إلى شرائح رقيقة. تضاف هذه الشرائح إلى 4 أكواب من الماء المغلي، وتترك تغلي حوالي لمدة 15 دقيقة، ثم يقدم مباشرة. أو يمكن شراء العديد من أنواع شاي الزنجبيل من متاجر البقالة والمحلات التجارية والصيدليات، ولكن يجب توخي الحذر ومعرفة أن تناول الكثير من الزنجبيل قد يكون له آثار جانبية مثل عدم الراحة في البطن وحرقة المعدة والإسهال. شاي جذور الختمي. تم استخدام جذر الختمي أو جذور المارشميلو كما يسميها البعض في طب الأعشاب لعدة قرون لتخفيف السعال ونزلات البرد وعلاج الكحة بشكل عام، كما استخدم لحل مشاكل الجلد. جذر الختمي يعمل كإنزيم للمساعدة في تخفيف المخاط وتثبيت البكتيريا، وفقا لدراسة أجريت عام 2017. أشارت دراسة أخرى أجريت عام 2020 إلى أن التأثيرات المضادة للالتهابات لجذر الختمي قد تساعد في تقليل تورم الأغشية المخاطية مع تخفيف السعال، وتم تصنيفه من المشروبات لتهدئة الكحة. طريقة تحضير شاي جذور الختمي. شاي جذور الختمي من أهم المشروبات ساخنة للكحة، ويمكن تحضير شاي جذور الختمي بخلط ملعقة كبيرة من هذه الجذور مع كوب ونصف من الماء. يغطى المزيج ويترك جانبا حوالي لمدة تتراوح من 6 إلى 8 ساعات. وعلى عكس أنواع الشاي الأخرى، من الأفضل شرب شاي جذر الختمي في درجة حرارة الغرفة للحصول على أكبر قدر من الفوائد للسعال. كما يمكن العثور على عدة أنواع من شاي جذر الختمي الجاهز في متاجر البقالة والأغذية الصحية والصيدليات. الشاي الأخضر. مع مرور الوقت أصبح الناس يستهلكون الشاي الأخضر كمشروب يومي مفضل للكثير منهم دون العلم بأنه أفضل مشروب لعلاج الكحة. لقد استخدموه أيضا لأغراض طبية مختلفة، بدءا من فقدان الوزن وتخفيف الصداع وحتى تحسين الانتباه واليقظة. وجد الباحثون أنه على الرغم من أن الشاي الأخضر لم يساعد في علاج بحة الصوت، إلا أنه يساعد بأن يقلل من السعال والكحة بشكل فعال، ولكنه يحتوي على مادة الكافيين، مما قد يجعلك تشعر بالتوتر أو يؤثر على نومك إذا تم تناوله بالقرب من وقت النوم. كيفية تحضير الشاي الأخضر. كما ذكرنا سابقا، يعتبر الشاي الأخضر من المشروبات تهدئ الكحة بسرعة، ويمكن تحضير الشاي الأخضر بسهولة حيث يتم غلي كوب من الماء، ثم يترك جانبا حتى يبرد قليلا، ثم تضاف ملعقة صغيرة من أوراق الشاي الأخضر وتترك لمدة 5 دقائق، ثم يقدم. كما يمكن تحضيره بالشاي الأخضر البودرة، وذلك بغلي كوب من الماء، ثم يترك جانبا حتى يبرد قليلا، ثم تضاف حوالي ملعقة صغيرة ونصف من الشاي الأخضر البودرة، ويترك المزيج لمدة 3 دقائق، ثم يصفى المشروب ويقدم. كما تتوفر أنواع مختلفة من الشاي الأخضر في المتاجر والبقالات. الشاي بالزعتر. ما هي الأعشاب التي تهدي الكحة؟ ما هي فوائد الزعتر؟ غالبا ما يستخدم الناس عشبة الزعتر كتوابل، كما أن لديه نشاطا مضادا للميكروبات وقد يكون مفيدا لعلاج الكحة، بل هي من أفضل الأعشاب للكحة، وفقا لمراجعة سريرية أجريت لعام 2019. كما بينت دراسات أخرى أن مستخلص الزعتر قد يساعد في تقليل نوبات السعال وشدتها والتقليل منها، ولكن يجب تجنب الشاي الزعتر إذا كان لديك حساسية من الزعتر أو التوابل ذات الصلة. ولكن إجمالا يعتبر الشاي بالزعتر من المشروبات الدافئة التي نصح بها بكثرة في علاج الكحة. طريقة تحضير الشاي بالزعتر.
يمكن تحضير الشاي بالزعتر بسهولة، وذلك بخلط حوالي 3 أغصان من الزعتر الطازجة في كوب ونصف من الماء المغلي. يترك المشروب جانبا كي ينتقع حوالي لمدة 5 دقائق، ثم يقدم مباشرة. أو يمكن شراء شاي الزعتر من محلات البقالة والمتاجر الصحية أو الصيدليات، واتباع الإرشادات المكتوبة على العبوة في تحضيره وتقديمه دافئا مباشرة. هذا المشروب يعتبر شراب مهدئ للسعال سريع المفعول. الشاي بالنعناع. هل النعناع يزيد الكحة؟ بالطبع لا. لقد استخدم الناس النعناع عبر التاريخ لأغراض مختلفة، ومن ضمنها تم اعتباره أفضل مشروب لعلاج الكحة، بما في ذلك علاج نزلات البرد ومشاكل الجهاز الهضمي والصداع. أشارت بعض الأبحاث إلى أن النعناع له خصائص مضادة للميكروبات ومضادات الأكسدة ومسكنة للألم. كما إذا كنت تعاني من نزلة برد، فإن خصائص شاي النعناع قد تساعد في تخفيف انسداد الجيوب الأنفية وتسهل عليك التنفس، لذلك يمكن اعتباره من أنواع مشروبات مفيدة للصدر والسعال. كيفية تحضير الشاي بالنعناع؟ يمكن تحضير الشاي بالنعناع بخطوات سهلة وسريعة، حيث تضاف حوالي 15 ورقة من ورق النعناع إلى كوبين من الماء المغلي. يترك المزيج جانبا حوالي لمدة 5 دقائق كي ينقع جيدا، ثم يقدم دافئا. كما يمكن شراء شاي النعناع من البقالة المحلية أو متجر الصحة والمتاجر الإلكترونية، واتباع التعليمات المرفقة على عبوته في تحضيره وتقديمه مباشرة. هذا المشروب يعتبر مشروب لتهدئة الكحة سريع النتيجة. كيف أعالج الكحة والبلغم في المنزل؟ وما هو أفضل مشروب لعلاج الكحة؟ يكثر البحث عن هذا السؤال، وخاصة في فصل الشتاء حيث يصاب الكثير بنزلات البرد المختلفة. في هذا المقال قدمنا بعض الحلول البسيطة المنزلية لمعالجة الكحة والتخلص منها. استفيدي منها وتعرفي على أهم المشروبات المفيدة للكحة.